السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الصباح الجميل جدا من تجزئة حدائق حلالة، وهذه التساقطات مطرية على الصباح يعني لم نشهدها منذ مدة طويلة. فالحمد لله، فهذه الأمطار ديال الخير تبشرنا بموسم إن شاء الله فلاحي جيد جدا، وخصوصا أنه يتوافق مع بداية فصل الخريف ونهاية فصل الصيف. فاللهم لك الحمد والحمد لله على كل حال. فالصباح والفائدة اللي استفدنا من هذا المشروع ديال المطعم ديال جبيلة فهو كما قلنا الفياق بكري. يعني علمنا اننا نفيقوا بكري وكنستمتعوا باليوم ديالنا وكنستمتعوا بالنهار ديالنا، رغم انه فيه بعض ديال المشقه وبعض ديال التعب، ولكن الحمد لله فهو كان عنده اثار جانبيه جيده جدا، خصوصا انه الاستمتاع باليوم كامل. وكما كتشوفوا فالتجزئه ديال الحدائق حلاله فهي تبارك الله ما شاء الله، فهي تبنات بواحد الوتيره متسارعه، خصوصا هذه المنازل هذه فقط منذ شهرين او 3 اشهر لم يكن هناك اي منزل بالجوار، كنا نحن الوحيدون فقط هنا بجانب في هذا الشارع، كنا تقريبا ثاني منزل. ولكن بعد مده قصيره خصوصا فتره ديال الصيف فكانت الوتيره ديال البناء فهي كانت مرتفعه جدا، وتبنوا منازل بالجوار كثيره. فاللهم لك الحمد. فيعني كما كتشوفوا فمنازل كثيره ان شاء الله سوف انقل لكم جوله مستقبليه بتجزئه حدائق حلاله. فهناك الكثير من المنازل قيد الانشاء، كاين اللي تبنات كاين اللي مازال في لافاز ديال الفينيسيون. فالحمد لله فالناس اللي كيمشيو يعني كيغبروا على حلاله غير واحد المده قصيره فهما كيرجعوا من بعد 3 اشهر كيشوفوا ان المعالم ديال التجزئه فهي كتبدل بواحد السرعه فائقه جدا. وكذلك الطلب على الشقق فقد يرتفع، يعني الشقق السكنيه قوى الارتفاع ديالها، وهذا كيدل على ان التجزئه اصبحت مرغوبه يعني للسكن يعني. وكذلك الزبناء ديال المطعم فهما كاينين الناس ديال التجزئه ديال الحدائق حلاله، ما بقاوش فقط الطبقه ديال العمال، ولكن ولاو كذلك بعض الساكنه يعني ولاو كيتوافدوا على المطعم ديال جبيله، وحنا كذلك في الخدمه ديالهم ان شاء الله باش نقربوا لهم مجموعه من الخدمات سواء العقاريه او سواء في المجال الاكل يعني الطعام. فاللهم لك الحمد حمدا كثيرا. وكما كتشوفوا في المسجد ديال حدائق حلاله من هذا الموقع يعني كتعطينا الفرصه اننا نطلعوا على المسجد كل صباح، وحنا عندنا امل انه يتسلم ويتم الافتتاح ديالو قريبا ان شاء الله. فهناك معلومات تفيد بانه قريب التسليم وانه تم تسليمه لوزاره الاوقاف، فقط معلومات جانبيه ليست معلومات رسميه، ولكن نتمنى كذلك بأن يتم تسليمه في أقرب وقت، لأن الساكنة ديال التجزئة فهي في تزايد مستمر، وهذا الشيء هذا كيدل على أن الإقبال على التجزئة من ناحية السكن أو كذلك من ناحية المشاريع السكنية التجارية فهو أصبح ينمو بشكل مضطرد، والحمد لله اللهم لك الحمد. فمن هذا الجو الصباحي الجميل وهو من امام مقر مطعم جبيله انقل لكم هذه الفيديو الصباحي. فكيكون الجو زوين وممتع، فانا كنستمتع كذلك بالاجواء الصباحيه، وهذه فرصه ان الناس اللي مقبلين انهم يشروا تجزئه حدائق حلاله فهي فرصه زوينه باش ان الانسان يحيي الصله ديالو مع الطبيعه ويحيي الصله ديالو مع الكالم، وكذلك انه لما لا يكون عنده واحد البرنامج رياضي يبني عليه حياته خصوصا هنا في التجزئه. فالجميع الظروف هي مواتيه ان الانسان يعاود اللياقه ديالو ويكون هناك واحد السكن صحي يعني نموذجي صحي، ان الانسان يدير واحد البروغرام ديالو يحاول. فالتجزئه تعاونك، التجزئه هنا الموقع ديالها ولا الشكل ديالها ولا المحيط ديالها فهو يعاونك انك دير ان بروغرام ديال الحياه ديالك مبني على يكون صحي لا من ناحيه السكن
القرب ديالو للغابه، وكذلك يكون صحي من ناحيه الجسد ديالك والممارسه التمارين الرياضيه. ولما لا ان شاء الله نتلاقاو في مجموعه رياضيه كبرى، خصوصا وانني مدرب رياضه، مدرب لياقه بدنيه. يكون عندنا شي جروب ديال الناس المحبين للرياضه. فمن هذه الاجواء شكرا على المتابعه ديالكم، ونتلاقاو في فيديوهات قادمه ان شاء الله. سوف يكون فيديوهات قادمه بلي ديتاي، وهناك مجموعه من العروض العقاريه ان شاء الله في انتظاركم. فقط يلزمنا التفرغ وحلول الوقت المناسب. مع السلامه، والى اللقاء في فيديوهات قادمه ان شاء الله.